السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتكم وقناتنا أنوار برو. أصدقائي الأعزاء، في هذا الفيديو غادي نشوفوا التحركات ديال إبراهيم دياز اليوم مع الفريق ديالو ريال مدريد، اللي اليوم قدم مباراة كبيرة وكبيرة جدا. أصدقاء ديالي، غادي نخليكم إن شاء الله تشوفوا التحركات ديال إبراهيم دياز، والسؤال المطروح: واش كتمناوه يبقى مع فريق ريال مدريد ولا يقلب على راسو بشي فريق إنجليزي وتكون عنده الفرصة اكثر من ريال مدريد؟ اخواني الاعزاء، كنتمنى تجاوبونا في التعليقات. غادي نخليكم ان شاء الله تشوفوا التحركات وانتم حكموا واعطيونا الاراء ديالكم من خلال التعليقات. كنتمنى كل واحد فيكم شاف الفيديو حركنا داك ال like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقاء ديالي، بدون اطاله عليكم، دوزو نشوفوا الفيديو ونتلاقاو في نهايته. اصدقائي الاعزاء، خوتي المغاربة العزاز، كنتمنى التحركات ديال ابراهيم دياز تكون نالت الاعجاب ديالكم. كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، ما كرهتكمش تحركوا لنا داك ال like. السؤال المطروح: واش ابراهيم دياز ديال ريال مدريد او لا يمشي يقلب على راسو في شي فريق ما احسن اللي يعطيه فرصة احسن ويخليه يبان اكثر، خصوصا الدوري الانجليزي؟ غادي نتسنى التعليقات ديالكم ان شاء الله واحد واحد. والناس اللي مازال ما داروش لينا like، ما كرهتكمش تحركونا داك ال like وتبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا دائما دائما بجديدنا. تهلاو ليا فراسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو ليا فراسكم، السلام عليكم.